عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. جيتكم كالعادة فيديو جديد. هذايا الفيديو صورته من نهار الخميس puisque انا صايمه نهار الخميس، donc باش نعدي معاكم عشويه في الكوجينه. عشويه عديتها في الكوجينه، دخلت الكوجينه من ما 3 ما 3:30 هكاكا. بديت bien sûr اول حاجة اللي هي ال dessert. قلت نعمل خبزة هواء puisque عندي القضية قضية لها من نهار لحد معناها. donc خذيت crème liquide هذيكا وزدت معاها sachet crème chantilly en poudre، ركزتهم مع بعضهم حتى تحصلت على ال mélange هكاكا. وخذيت واحدة نسكافيه حطيتها في ماء دافي شوية، مش سخون يكون لازم. وبديت نغطس في البسكوي متاعي، مش بسكوي سايدة، هذاك Moulin d'Or authentique، حسيلو بنين على الاخر. والله اكتشاف هذاك، مازال كي طلع جديد. حسيلو قلت نبدل شوية معناها يزيني من البسكوي سايدة، وهذا puisque استعملته معناها عجبني، donc خذيت منه مرة أخرى. أما الفرشة الأولى متاع البسكوي وزدت الكريم متاعي كما قاعدين تشوفوا، نتاليها على البلاتو الكل على البسكوي معناها. ولهنيكا باش نزيد عندي شوية noisettes concassées باش نحطها ونعملوا الفرشة الاخرى نتاع البسكوي. بديت البريت بال dessert خاطر الخبزة الهواء معناها لازمها تتحط في ال congélateur على الاقل ساعتين تولي كل ال gâteau glacé. جات بنينه بنا ما نحكي لكمش. ومرة اللي فاتت انا عملتها معناها ديما نعملها خبزة الهواء، عملتها ما حطيتش فيها noisettes، جا ال goût تاع القهوة معناها طاغي. المرة هذه لا، بالعكس، المرة هذه جاتني noisettes طاغية على الاخر، معناها ال goût القهوة تحسو كاينو ضاع معناها. يليتني زدت حطيت deux tubes نسكافيه خير من tube برك باش تجي اقوى معناها، mais sinon حتى noisettes زاده بنينه الحقيقه. نبدلو شوية اوكي، كيما نحط فيها noisettes نعمل double نسكافيه. انا ساعات نعملها بالقهوة عربي زاده تجي بنينه ما نحكي لكمش. او كان نبدلو كل مرة حاجة، اما ناجحة الحقيقة على الاخر. في اخر الفيديو باش نعمل معاكم découpe تو تفهموا، بنينه بنينه مش normal. لهنايكا باش نكملوا نعملوا الكريم متاعنا. فما شكون ال crème chantilly حلها مع الحليب، اما انا اكتشفتها كي تحلها مع ال crème légère هذيك تاع ديليس، اي crème légère معناها ال texture نتاع الكريم تجي هكا، تجي خير من معناها باش تحل ال crème chantilly مع الحليب، تحسها متماسكة أكثر الكريم وحتى في البنة أبان. كما لهنا قاعدة نملة في الفراغات البسكوي، حسيلو اتي تحل الباكو وهو يهبط مفتفت. قاعدة نلاصق فيه نعمل في المونتاج. voilà لهنيكا كملت، وبعديكا اللي قعد لي من ال crème liquide كما تحطيتو قريت حسابي معناها c'est déjà في اول فيديو قلت لكم اللي باش نخلي partie هكا صغيرة من الكريم، سخنتها غليتها بالكدا بالكدا بالكدا، وباش نحطو chocolat noir هذيكا باش نحطها ونقعد نخلط حتى لين يذوب الشوكولا، باش نغطي معناها من فوق بالشوكولاته هكا قاعدة تذوب. حسيتها خفيفة لنا شوية باش نزيد طبق اخر. هذيك شوكولا بابل متاع مايسترو بنينه، ديما ناخذو منها ياسر بنينه. لهنا هيكا ça va قاعدة ذوبه هيكا، ما تستحقش غاز راهو باش كيما ال bain-marie، عبارة bain-marie معناها juste تغلي ال crème liquide وكا، خاطر كي باش طيبها في الغاز تحرق لك وتشد. هاكا لهنا صبيتها. جربوها يا البنات، ال recette بنينه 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 بنينه، والله نودكم ولا نشهيكم. و معناها اقتصادية، معناها خبزة هواية ما تكلفش برشا الحقيقة، معناها ماهيش مكلفة. ال noisettes معناه اختياري، انا حطيت، تنجموا ما تحطوش noisettes، تنجموا زادا تحطوا غله، banane، fraise، انتم شنو ما تحبوا. تنجموا حتى شي بسكوي والكريم والقهوة كها، وتجيكم ديما تجي بنينه في حالتها الكل بنينه، que ce soit تزيدوها حاجات ولا لا. ولهنا لفيتها بال papier cellophane وباش نحطها في ال congélateur حتكشي معناها ساعتين هكاك، ساعتين ونص حاسيلو مديتها بعد ما شقيت فطري. sinon البنات، لهنايكا اتعديت باش نحضر شقان فطري اللي هو المنيو متاعنا، اللي هو نبداو بشوربة العدس. شوربة العدس شنو نستحقوا؟ نستحقوا كعبة بطاطا، كعبتي حطيت 3 كعبات سفناريا، كعبة طماطم خضراء وبصلة. نحطوهم نقليوهم بالكدا هكا. كي تبدا نحسوا بديت ريحة الخضرة طالعة، بدات تتقلى شوية، باش نزيدوا العدس الاحمر هذاك متاعنا. تنجموا تستعملوا العدس الاحمر ولا العدس الاصفر، انا ديما نستعمل العدس الاحمر. نقليوه بالكدا بالكدا. انا راني ما نحطش فيها سكالوب ولا دجاج ولا، نحبها هكاكا. باهي، لهنايكا ال farce نتاع البريك نتاعي، قليت شوية سكالوب و مع شوية بصل، تقلى بالكدا بالكدا. وهزيت لهنا المعدنوس، زدت زوز fromage Président، شوية gruyère، وباش نزيدو العظيمة نتاعنا باش نلمو الحشو. انا راني ال fromage Président في كل شيء نحطو، نحبو على الاخر ويعطي goût بنينه بالكدا بالكدا. لهنايكا باش نحضر البريك متاعي على بكري، قلت لكم دخلت الكوجينه مش ما الوقت من بعديك ما نتخسرش، معناها نحب في عقلي وهكاكا. والله معناها ملي دخلت للكوجينه للي شقيت فطري وانا في الكوجينه، معناها même pas ارتحت. لهنايكا قاعدة نحضر في البريك متاعي والشوربه متاعي قاعدة تطيب، قاعدة تطيب. بعد ما نقليو قلت لكم الخضرة هذيك هكا شوية برك à peine، معناها نزيدو العدس نتاعنا، نغسلوه بالطبيعة بالماء بالكدا بالكدا ونستقطروه ونزيدوه للخضره نتاعنا، نخليهم يتقليو مع بعضهم شوية، وبعديك نمرقوه بالماء سخون، نمرقوها بالكدا بالكدا اللي تتغم معناها، ونخليوها تطيب في عقلها. وبعديك تنوريكم شنو باش نزيدو على طريقتي، راهي كل واحد معناها الطريقة نتاعو. وانا ديما نطيبها شوربة العدس وكل مرة نزيد حاجة للي تحصلت معناها على كما نقولوا ال recette البنينه، معناها ابن حاجة، كل مرة نزيد حاجة. تا تشوفوا الطريقة نتاعي والبنات جربوها، بنينه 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 مش normal. c'est déjà في رمضان معناها النوع، مرة نعمل شوربة شعير، مرة أنا شوربة متاعي على نهارين نعملها. مثلا شوربة شعير اليوم طيبتها نشق بها فطري اليوم وغدوة، وبعد غدوة نطيب شوربة أخرى، يا باش تكون شوربة عدس، يا باش تكون حليلم مثلا، حليلم باللحم بلاش خضرة bien sûr نعملها باش تجي خفيفة معناها. لهنايا البنات زدت نص مغرفة طماطم معجونة ونص مغرفة فلفل، ذيك باش تعطي كتوة زويزة البنينة. فهمتوني البنات؟ نوع في الشوربة مش ديما نفس الشوربة. لهنايا مغرفة صغيرة كمون، وباش نعملو شوية زيت زيتونة، باش نحط شوية زيت زيتونة هكا. بدات ريتوها كي تبدا ترغد كيما نقولوا احنا هكاكا، الخضرة بدات تسيب في الواحد نتاعها. و sinon اللمسة السحريه لهنا اللي احنا باش نزيدو fromage Président، حطيت طابة ومغرفه صغيرة crème fraîche. هذه اللمسة السحريه نتاعي، هذيك اللي باش تعطي البنه البنه البنه. خلطتها بالكدا بالكدا ورجعتها تطيب. ولهنا اخر étape باش نحطو شوية كلافس. هيكا هاو الشربة متاعي طابت، باش نرحيوها. هاكا ال texture نتاعها كيش تجي بنينه وتشبع واقتصاديه، نجمو نقولوا بالحق، puisque ما فيهاش معناها ما فيهاش لا سكالوب لا لحم لا حتى شيء، دوب خضرة وعدس. ولهنايكا تعديت لل plat principal متاعي اللي هو باش نعمل مقرونة papillon sauce blanche. قليت سكالوب والبصل بالقدا بالقدا وزدتهم كي تقلي وطاب سكالوب، نزيدو الحكة crème fraîche متاعنا ومن بعديكا نزيدو شوية حليب كما قاعدين تشوفوا. لهنايكا سمط المقرونه متاعي، ما نطيبوهاش بالقدا بالقدا، ما نصمتوهاش بالقدا بالقدا، خاطرها باش تكمل الطيب لهنا، باش تكمل الطيب معناها في ال poêle مع سكالوب وكل شيء. وباش نزيدو ال fromage، هذاك الفروماج اللي عندي شوية موتزاريلا وحطيت زوز توابع Président. قلت لكم Président ما يغيبش. لهنايكا بسم الله ما شاء الله شقان فطري حضر، ال soupe متاعي، صوابع البريك والمقرونة، والحمد لله يا ربي لك الحمد، الحمد لله يا ربي. ونتعداو bien sûr لل partie المفضلة البنات، القهيوة العربي. هذيا لازمة بعد شقان الفطر، فيها قطيرات الزهر، هذيك ال découpe متاع الجاتو راهو جاي بنا بسم الله ما شاء الله يا البنات. نودكم ولا نشهيكم وجربوها ال recette. هيكا هاو البنات، لهنا نكون وصلت معاكم لاخر الفيديو. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. باي باي.